حلو. الوغ اليوم كتلقاو فلوق جديد. لقيتوني فقت هادي 7:30 ديال الصباح بلاتي و جو تيست لاول مره واحد لا بيرش ا سيلفي بور بلوس دو ستابيليتي و المهم جو لا تيست وفيها الضواو دونك فيها هذا حلوه بحال هكا. دونك فقت صافي لبست حوايجي وجدت راسي غادي نهز مون ساك مون بارابلو غادي نخرج باش غادي نمشي لاكار حيت اليوم غادي نمشي لكازا. عندي ان تروك افيك يان نوان دونك عندي نقولو ان بوتي ديفي افيك زي لايف زينب l'influenceuse زي لايف راه عندها une chaîne YouTube et un compte Instagram. Et du coup on a un défi à relever avec Yann et Noan, donc ce sera hyper cool pour fêter ses 2 ans. Donc c'est le happy weekend on va dire et غادي نحتفلوا مع Yann et Noan pour les 2 ans ديالهم. دونك غادي نهبط انا اليوم للدار البيضاء وقلت ضروري خصني نفيلمي لكم هادشي باسكو جو سي كو كيعجبكم الفلوغات سورتو فاش كنسافر كتكتشفوا معايا دو نوفيل شوز اي اون بليس دو سا غنديكم معايا لا هابي ويك هابي ويكاند اون فادير هاد النهار هذا باش تشوفوا داكشي كيفاش كيدوز اي تو. دونك فوالا جيسبيغ هاد الفلوغ هذا يعجبكم ولا عجبكم ما تنساوش تخليو لي اللايكات وشاركوا القناه. شوفوا كوكو اش داكشي امي مسكين غنتوحشو. اجي كنوريش لكم غايس بزاف هنايا في يوتيوب كنوري لكم بلوس في انستا. اجي اوي سالي سالي واش ولات الحمقى هادي عاوتاني وتاني. ايوا صافي هادشي اللي كاين غادي نمشي دابا نمشيو لاكار. كازا جدي حنا باسكو ما وريتكمش معايا ما سيرش معايا نور هاد المره جبتها معايا باش تبدل الجو شي شويه و حتى تشوف هادشي كيفاش كندوز مي ديبلاسمون اون فادير. اي راه بطات دابا مشيت عند الليفرور باسكو جي كوموندي ا مونجي غلوفو بحال ديما باش كنجي كازا كنكوموندي غير غلوفو خاطر حتى طلعوا عليا نورمالمون سي رابيد. اخر مره سيتي تري رابيد دابا وقيلا مع الشتا وداكشي كيتعطل ان تو بتي بو مي بون صافي جو في مانجي. خصني جالسه كنتفرج دابا في يوتيوب غادي نرتاح فريمون جو relaxer, je vais manger ومع ديك الربعه نوض نوجد بلاتي ونوجد حوايجي ونوجد راسي pour sortir. Alors انا وجدت راسي la vérité غادا toute simple parce que je vais me démaquiller pour le défi donc درت غير rapidement fond de teint ou rouge à lèvres عرفتوا و je sais pas qu'est-ce qu'elle a ma peau ما عرفتش غيبان لكم هنايا على كاميرا مي كلها كتقشر هنايا وهنايا j'ai vraiment pas compris علاش c'est vraiment trop bizarre دابا c'est vraiment dégueulasse بالفونتان كيبان وجهي دوك لي بلاك دو سيشريس c'est vraiment pas joli du tout. ما بو معتمله انا ما بو خرجت هكا اختي شعرها تشدف لي ديلير. المهم انا لبست نوريكم لا توني ديالي صراحه اليوم هاد المره جي ديسيدي فريمون دو فير اون توني تري سامبل تري كاجوال نو با مي بروند لا تيت فريمون بحال غادي نمشي غير نتلاقى صحاباتي وندوز معاهم شويه الوقت انصامبل ونضحكوا ونشطوا اي تو ماشي داك البروتوكول ديال نتقاد كيما شفتوني في كوسميتيستا rien à voir. انا لابسه اون بتيت شوميز بلانش ان جين دي باسكيت غادي نهز ما فيست وصافي ماما غاديش يبان لكم مزيان باسكو الظلام وباسكو اوسي روينه. دونك فوالا جين باسكيت قويميجه مون ساك وهزيت هاد لا جولي فيست هادي كنت بلاتي نحك سمعني ما فيست. دونك اختاريت ندير هاد لا فيست هادي بوغ اجوتي ان بو دو كولور و عاد بوغ كو سا فاس ان بو ستيلي كوميم. ما نلبسش مونطو هكاك بحال العادي يا ربي غير ما طيحش الشتا. لا ما غاديش نصور في انستا ويلي راه عرفتي شحال هادي ما حطيتش الصوره في انستا باسكو فريمون ما فياش. ايوا صافي ready to go.
غادي نبداو لو تشالنج. دونك انا بور tout à fait démaquillée. Pour le démaquillant j'ai utilisé هذا le Wonder Care ديال Yann & One et juste après درت la lotion tonique ديالو. ودابا je vais hydrater ma peau la crème radiance ديالو la best seller qui va donner un coup d'éclat qui va illuminer le teint et tout. Hâte de tester. Et voilà le look final ديال le défi. بغيت بلاتي لو فينال ديال لو ديسي عاد باش ثاني لانه هايله. فوالا لي كولور باش خدمتي عيني والماكياج اللي درت وفوالا الماكياج اللي درت فيها انا. المهم ندير لكم سونداج وفوتيو انا ميكاب عجبكم. واخا انا عجبوني بجوج صراحه عجبني الماكياج اللي درتي فيه فريمون عجبوني لي كولور وهاد المتبع السطالي. والبنات راه خصكم تشوفوا لا بريسيون اللي كنا وحنا كنصوروا ميكاب سوبر لي كونديسيون ديال لو ديفي. مي صراحه غادي تشوفوهم في لاباج ديالنا لحقاش هما كانوا كيصورونا فيديوهات حنا تباني في الفلوق كتبلوكي. مرحبا بيا عندنا فامي نهيله يوتيوب تهلاو فيها البنات وحق الله الا غزاله باس ادورابل كتحمق. ميرسي شكون لو لوك اللي درت فيها. فوالا الماكياج اللي صوباتي قولوا كي جاكم في لي كومونتير. لا والله الا صوباتي انا اصلا ما تعجبنيش اي واحد يصاوب لي وجهي ويحمق لي الماكياج اللي درت. انا رجعتها لك كيف البرونزير. هنا درت لي واحد الخبزه البرونزر هنا الله يخليكم وخلاتها قالت راه خلي هذيك ماشي مشكل الا ما دمجتهاش نخليها. غير معليش كنضحك معكم. ولكن البنات اول مره نخدموا بهاد لي برودوي وما عرفتش بلي راه بيغمونتي وفاش هزاتو حطيتو وراه سي نورمال. راه ديما انا اصلا كنقول لكم باش تخدموا بشي برودوي تبقاو تغاليتيو بشويه تبارك الله عليك. ميرسي. نوريكم لو كارنا جوست ابري لو ديفي. صباح الخير. دونك on se retrouve le lendemain. هاد ونص ديال الصباح غادي نخرجوا دابا غادي نمشيو لموروكو مول باسكو جيت لكازا نمشي ندير كيلكو بيتي زاشا يخصني دي تروك ان بو اورجون باسكو عاد غادي نرجع ابري عاوتاني لكازا بور فير لي غروز اشا. ديك الساعه ان شاء الله ندير لكم ان اول على حقو طريقو. اي بون دابا صافي بانتنا غير اختي توجد باش غادي نمشيو لموروكو مول نضربو دويره ناخذ دي بتي تروك وغادي نديكم معايا وابخي غادي خرجت صافي. تي بريت وسربي no makeup on today. هاد الايامات ما بو جو سي با سكيلا ça ne va absolument pas. كلها كتقشر elle est déshydratée elle est assez sèche. لا حول ولا قوة الا بالله. لا فيغيتي j'en ai vraiment ras le bol. j'en ai marre والله حتى j'en ai marre. ملي لقيتوني غادي نمشي للموروكو مول غنمشي ليان وان موروكو مول pour prendre des skincare des crèmes hydratantes et tout pour essayer de rééquilibrer un peu ma peau parce que ça ne va plus. وعاد les boutons bref et ça fait ou juste après donc عندنا واحد ساعتين ونص shopping ما غاديش نفطرو نا با لطون وشريت لك بيسكوي باش تفطري ضربتيه. دونك جوست ابري غادي نجيو ناخذ نو فاليز ونمشيو للرباط. غادي نمشيو نطلبوا غادي نمشيو نلتاجئوا شويه عند خالتي اللي كاينه في الرباط باسكو عندي دي تروك ا ريغلي في الرباط دو لا بابراس. دونك غادي نمشي للرباط على ودهم وصافي غادي نديكم معايا حتى لا فان ديال هاد لا جورني هادي و بروبابلمون الوغ سوا غدا سوا ابري دوما نرجع لفاس. Donc voilà, يلا شوفوا نور ما كاينه القص اختي اش كديري كاينه القص.
صافي انا كيتي لوتيل، رحنا في لاكار دابا جينا نتغداو. ما كاينش صراحه كاع فين، ماشي بحال غابه، ماشي بحال كازا فواياجور. غادي كازا فواياجور فيها بوكو دو شوا في الماكله ايتو. غادي ناكلو ماكدو بون با ترو غاف. صافي سالينا من كازا. صراحه ما كنسخاوش لا فيريتي، اليوم سيتي تري سبيد اليوم نهار بنهار. مي غادي نعاود نرجع هنايا دون با لونطون بور اون بون سيسيون شوبينغ. فريمون غادي نجي كو بور سا. ايوا صافي هادشي اللي كاين. الاخت كي جاك سيجور؟ شوف انا كي حالتي مي بون سي با غاف. امبوسيبل خاصنا غلاض. بصحة اختي. ميرسي. وصلنا للرباط، حالتنا حالة اوني فاتيغي مي بون سيتي كول. كوكو لقيتوني ارتحت شويه وخدمت على البيسي ايتو. ودابا درت ان ماسك لوجهي، غادي نوريكم لو ماسك اللي استعملت ونهضر لكم عليه ان تو بتي بو ما تعرف يفيدكم. وراه تري بروشين ان شاء الله غندير لكم من نوفيل سكين كير روتين. غير كنتسنى ما بو ان فيت ترجع لطبيعتها، ما تبقاش سنسيتيف، باش نفيدكم في الفيديو ونقول لكم كيفاش درت باش ما بقاتش هكا ان فيت. دونك درت ان ماسك نيتوايون بوريفيون من عند غلام غلو. دونك قبيله دزت لي انا نوان باش خديت دي سوان باسكو سيتي لورجونس ابسولو. ما قدرتش نتسنى حتى نرجع لكازا. قلت جيت نمشي ناخذ لي تريتمون لوجهي باسكو سيتي اورجون دو شي اورجون. دونك خديت هذا le Glam Glow, خديت le petit format parce que d'abord je suis dans une optique de tri et de presque essayer les grands formats parce qu'il dit plein de choses et parce que je sais que غير le petit format راه يقدني pour l'instant فاش يساليني نرجع ناخذ عاوتاني الكبير. مكاينلاش ناخذ كبير لو بو il est hyper grand غير انكومبريني و شوف واش نساليه و با. دونك خديت هذا الصغير اون بليس دو سا. علاش انا ننصحكم سورتو في هاد لي ماسك هذا ديال هاد لا مارك غلام غلو بعدا بور الناس اللي ما كيعرفوهاش. سي المارك اللي هي امريكيه وكيديروا لي ماسك بور لو فيزاج وهما معروفين بلي ماسك ديالهم هما اوسي معروفين بلي راهم غاليين بزاف. الماسك الكبير داير وقيلا شي 590 درهم عندي انا نوان. انا خديت الصغير هذا داير شي 280 جو بونس وفريمون كيشد. كانوا عندي لي بتي فورما بحال هكا كنت كنستعملهم صراحه فريمون تيشدوا. دونك خديت هذا اللي بالشاربون اللي بالفحم اون فادير اللي بالفاخر تو سامبلومون بالفحم. دونك هذا كيجي اون فيت غادي ينقي البشره، غادي يحيد لنا كاع دوك لي زامبورتي، يحيد داك الشوائب ديالها، يفا لا بوريفيي. دونك انا سي سو دون ما بو ا بوزوان. هو في الاول كيبدا يشوطكم ان تو بتي بو على الحبيبات مي ابري سي بون. اي هاد الماسك هذا راه بالتجربه. لي ماسك ديال هذا الو خديت هاد الابيض وخديت حتى الزرق حيت كنبغي نديرهم بجوجهم سيمولطانيمون. كندير الابيض باش نقولوا كينشف دوك الحبيبات وكينقي ليا الوجه ديالي وكنتبع ليه هذا الزرق غادي يجي يرطب البشره ديالي من مورا تا هو ماسك غادي يجي يرطب البشره ديالي من مورا هذا. دونك فوالا هادو ديما كنستعملهم بجوج اولا كندير الابيض وكنزيد معاه الموف الى ان ايفي ان بو غافيرميسون مي ما عندي ما ندير انا الصراحه بلا غافيرميسون، ما عندي لا غيد لا والو. دونك كندير الزرق اللي هو مرطب. دونك فوالا هادشي اللي خديت في لي ماسك. خديت اوسي نوريكم فريمون خديت دي تروك اللي كانوا خاصيني. خديت هاد لي ماسك هادو ديال يانين وان. بون سني با اون كولابوراسيون، لا كولابوراسيون مع يانين وان درنا غير في انستغرام ما درناش هنا في يوتيوب. دونك جو فوز ان بارلي باسكو والله حتى هادشي شريتو فريمون. دونك فوالا لي ماسك هادو تيعجبوني. لي شيت ماسك ديالهم دايرين 19 درهم وزوينين بحال ديال سيفورا ورخاص على ديال سيفورا ونفس كيديروا نفس ليفي على وجه ديالي. خديت اوسي ما نبقاو في التريتمون ديال الوجه. ما نوريكمش كاع داكشي اللي شريت سي باسكو اصلا شنو خديت دي تريتمون ديال الوجه. عاد نرجع ابري ناخذ ميكاب، ناخذ دي تروك ودا بيوتي، دي تروك مريم كخاصيني اليوم فريمون مشيت غير بوغ لي زيسونسيال داكشي اللي فريمون كان خاصني. دونك خديت هذا غتقولوا لي سيكو هذا واحد المنتوج من ماركه ديال كلينيك بوغ الناس اللي تعرفوها. ماركه واعره بزاف كيديروا تو سكي سوان بوغ لو فيزاج. اي صراحه تعجبني هي شويه طالعه في الثمن مي بحال دابا هذا خديته بشحال خديته نور ما كتجاوبش دايره لي زيكوتور نور او ما تسمعش دايره لي زيكوتور كتصنت موسيقى. دونك جو بونس هذا خديته 600 درهم وقيله 600 وشي حاجه هذا.
دونك كيجي هاد المحلول الابيض بوحدو وهاد الكارطوشه هادي الخضراء بوحدها. وهذا شنو هذا اون فيت كتشريو هاد الابيض هذا سي اون ايمولسيون سي اون جيلي هيدراتونت. هذا غيجي يرطب البشره ديالكم وفاش غادي يرطب غادي يعالج واحد من المشاكل ديالكم. هاد لي كارطوش كيكونوا في الالوان كاينه الخضراء والزرقاء والبيضاء والفيوليت ايتو. انا ما بو هاد الايامات ايريتي بزاف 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 كنقيسها كضرني كتقشر بغيف سي نوتر هيستوار. دونك خديتها الخضراء حيتاش مجوره لي ايريتاسيون كتحيد داك الاحمرار كتحيد داك التقشار اي او ميم طون سافا ايدغاتي. دونك هذا سي ان سوان كو يلا غادي نجرب. ما نقدرش نقول لكم شريوه ولا لا. لو ماسك الا زعما سا فوز انتريس غير خذوه عينيكم مغمضين جو سوي سيغ غادي يعجبكم جو سوي سيغ غادي يجي معكم كسوا هذا ولا المرطب. مي هذا البنات مازال ما نقدرش نقول لكم. دونك ان شاء الله خليوني نتيستي واحد الشهر ونص شهرين نشوف لي في ديالو على الوجه ديالي وديك الساعه جو فوز ان باري. شنو خديت اكتشفت بلي يعني نوان عندهم لا روش بوزي في المغازان. جيتي غافي اون بليس سا عندهم فريمون تاثمينه جد مناسبه. جاوني كاع دي تروك موان شير كو لا بارا فارماسي باش تعرفوا. دونك خديت هادي سي اون كريم كي هيدراتونت. اوه شت كنصور كتسمع صوتك كتسمع صوتك كتسمع الموسيقى اللي دايره. كتسمع والو فانس. bref قلت لكم خديت هادي صراحه انا غير بالي لا روش بوزي مشيت وبقيت كنقرا لي كريم وخديت دي تروك بور تيستي. دونك خديت هادي سي لا توليريان سنسيتيف ريش سوين هيدراتون ابيزون بروتيكتور. دونك هادي كريمه ديال الترطيب اللي غادي تجي ابيزي تهدئ البشره ديالكم وتحيد لها الاحمرار وتغديها من الداخل ايتو. كتصلح اوسي للدراري الصغار والتريبيات لي بيبي. وخديت الحبيب ديالي اللي اشاك فوا يسالي كناخدو سيكا بلاست بومبي 5. هذا البنات راه عجيب عجيبه لو سوان. كاينه هادي وكاين اوسي اللي فيه الاس بي اف. اللي فيه الاس بي اف حبستو حيتاش كيبوشي لي بور كينوض لي شو حبيبات. مي هذا الي توب. هذا تحرقتو ديروه فوتر بو حسيتو بها نشفات درتو شي ماسك ما جاش معكم ديروه. عندكم دي بتيت سيكاتريس انا سي سكو جوتيليز سا بالسيكاتريس ديالي اللي عندي في وجهي و بور ابيزي لا بو تو سامبلومون. صراحه تعجبني بزاف. دونك صافي هادشي اللي خديت بور لانستون لوجهي. مازال غنرجع ناخذ دي تروك خاصني مي كانت مزروبه ودزت فريمون غير فيت في خديت هادشي وخرجت. دونك فوالا هادشي اللي شريت وهادشي اللي غادي نبدا هاد الايامات نستعمل. غنحيد كاع داكشي حيت مالوغوزمون ما بو بحال تبدلات عليا كاع داكشي اللي كنت كندير ليها ما بقاش تيجي معاها. ماشي لي ماسك هضر على لي كريم. هذا دابا لا كريم ديال بيوغاش كي اون كريم لي اكسيلونت انت عرفتي واعره فاش كنديرها بحال ما بقاتش كتجي مع وجهي عرفتي تري بيزار تري بيزار تري بيزار. ساشون كو سي اون بون كريم زعما انا جربتها وجربت اختي وجربوها الناس معايا سي اون بون كريم وما نعرف بلان شوز. عندي واحد لا كريم اخرى ديال هذا تاهي مبقاتش كتجي معايا. اي حاجه وليت نديرها لوجهي وجهي كيشوطني. دونك فوالا انا غادي نخلي الماسك 20 دقيقه ومن بعد غادي نمشي ندير لا جولي هادي ولا كريم. ومن اليوم نقدر نقول لكم واش ما بو كومون ال رياجي لهاد لي برودوي حيت كيما قلت لكم وليت اي حاجه نديرها فوق البشره ديالي كتبدا البشره ديالي تكني بحال كتحرق بحال ما نعرف. المهم بغيف توت اون هيستوار ايوا صافي اتوت. درت سكين كير روتين ديالي. نسيت قبل ما نهضر لكم على الكونتور دي زيو. بون غيبانوا لكم عندي دي سيرن سي نورمال باسكو داز واحد الوقيته جو دورمي تري مال اي جو مي سونتي تري فاتيغي. دونك no judgment كاين ما جوجي با. اصلا انا راكم عرفتوني كنبان لكم هنايا في لي فيديو كيما انا في الحقيقه بالحبوب ديالي بلي سيكاتريس ديالي بالمود ديالي بلي سيرن ديالي بكل شيء باش نوريكم بلي رحنا بحالنا بحالكم. ماشي باسكو اون في يوتيوب ولا باسكو كنخدموا مع دي مارك دو بوتي ولا باسكو اون يوتيوبرز بوتي ولا باسكو اون في زعما pour vous une vie de rêve alors que pas du tout. Car on est parfaite ou معناش مشاكل on a pas des problèmes de peau داكشي. Donc voilà ma peau actuellement et صراحه زعما je vous la montre عادي ما حشمناش منها pas du tout زعما c'est juste la réalité. Je pense qu'on est plein à avoir ce problème là et à se battre au quotidien باش نحيدو هاد الحبوبات لي سيكاتريس هادو. دونك فوالا انا جو vous envoie de la force et je vous dis que vous n'êtes pas les seuls وما تخافوش راني جو تيست plein de choses باش نعطيكم لا سوليوشن ديفينيتيف لهاد المصيبه هادي.
الوغ قلت لكم كونطور دي زوم هاد الايامات هادي كنت كندير واحد التريتمون ديال لاكني لي واخا زعما كنديرو غير لوكالمون غير على الحبيبات. هاد البلاصه هادي كلها نشفات لي وبدات تتقشر. ايماجينيو ما بوبيير ما قدرتش باقي نماكييها بدي فاغ بوبيير تالمون كانت كتقشر وكضرني. دونك مشيت خديت هذا من عند لا روش بوزي. C'est le Hydra Phase Intense Yeux, soin concentré, anti-fatigue et désaltérant. Et والله ça fait longtemps ما درت هكا دي سوان في وجهي، وجهي ما شوطنيش وما حرقنيش. دابا جو سون que ma peau ne tiraille pas, مرتاحه bien hydratée. Donc voilà, j'espère هاد la routine هادي جديده اللي خديتها زعما كيقولوا لها توالمني وتوافقني. ايوا صافي هادشي اللي كاين. بون انا جو علي دودو. جو كلوتورات لو فلوغ هذا بحال هكا. جيسبر الفلوغ هذا يكون عجبكم وتكونوا دوزتوا وقيته زوينه معايا. انا صراحه جي كيف الفير، جادور فو فير دي فلوغ اي ان شاء الله جيسبر دون ان فيتور بروش نولي ندير لكم دي ديلي فلوغ. بقى ديما نفلوغي لكم، سا سري سوبر. دونك فوالا، الى عجبتكم الفيديو ما تنساوش تخليو لي لي لايك ديالكم بحال ديما وشاركوا القناه. الى عجبتكم لا فيديو مازال ما شاركتوش فيها شجعوني وكومونتي وبارطاجي ومعول عليكم. فوالا جو في دي بيزو، نتلاقاو تري بروشينمون ان شاء الله بور نوفيل فيديو على القناه. بيزو.